الفساد المالي في أروقة نظام الملالي. لا معنى بعد اليوم للأعداد التي أخذت تتراكم، ولا حتى للأصفار التي بدأت تتزاحم أمام الأعداد. 1,230,000,000,000 ريال، 10 بليون ريال، 30 بليون ريال، وأخيرا تجاوز العدد مبلغ 180 بليون ريال. هذه الأرقام الفلكية لا تحكي عن مسافة الأرض إلى أورانوس أو الزحل أو المريخ، وإنما تبكي على مأساة الشعب الإيراني الشقيق، وتنوح على حجم الفساد المالي في أروقة حكم المعممين في إيران. لا يشكو الشعب الإيراني جور العقوبات المفروضة عليه من جراء هؤلاء الطغمة الفاسدة بقدر ما يصرخ من اختلاسات المراجع الدينية وأبنائهم ونهب ثرواتهم من قبل مسؤولي النظام الطائفي. هذا التقرير الموجز يشير إلى جزء بسيط من السرقات التي ظهرت للعيان وتحدث عنها الإعلام الإيراني واعترف بها أجهزة الحكم مرغمة. الملف القضائي رقم 1. موضوع الشكوى: نهب البنك. المبلغ المعلن: 1,230,000,000 ريال، عام 1992. أول سرقة كبيرة تسربت إلى الإعلام تحدث عن نهب 1,230,000,000 ريال في عام 1992 من بنك الصادرات الإيرانية. كان المتهم الأول فيها شخص يدعى مرتضى رفيق دوست، رئيس مؤسسة الثورة الإسلامية في مدينة سعداباد، وهو الشقيق محسن رفيق دوست من أبرز الوجوه في النظام الإيراني، ووزير الحرس الثوري ورئيس مؤسسة المستضعفين الخيرية. اتهم في نفس القضية تاجر إيراني يدعى فاضل خدادات. كان وقد سبق أن اشتغل محسن رفيق دوست، والذي كان من أسرة معدمة قبل الثورة، عاملا في شركة تملكه والد فاضل خدادات. ظلت القضية يتداولها الشعب إلى عام 1992، حيث أعدم فاضل خدادات لتموت معه أسرار الجريمة للأبد. أما المتهم الأول وهو مرتضى رفيق دوست، زج به في السجن ليقضي حياته كلها وراء القضبان. لكن تحركت الأيادي الخفية من وراء الستار، وتم العفو عنه في عام 2003، وخرج من السجن حرا طليقا. الملف القضائي رقم 2. موضوع الشكوى: الغش، الرشوة، الفساد المالي. المبلغ المعلن: 40 مليار ريال، عام 2002 للميلاد. تعتبر قضية الفساد التي قادها شهرام الجزائري من أكبر ملفات الفساد المسربة في النظام الإيراني. تم القبض عليه في عام 2002. كان شهرام على تواصل قوي مع البرلمان الإيراني، وله صلات وثيقة مع بعض النواب، وكان قد قدم هدايا ثمينة تبلغ عشرات الملايين لبيت مرشد النظام. وبفعل فاعل ما تحركت المحكمة وبرأته من جميع التهم الموجهة إليه، وخرج من السجن بعد أن قضى 13 عاما. الملف القضائي رقم 3. موضوع الشكوى: الفساد المالي. المبلغ المعلن: 30 بليون ريال، عام 2011 للميلاد. هذا الاختلاس كشف عن تورط عدد من المسؤولين الكبار في النظام، أعضاء في البرلمان، من بينهم بعض المقربين إلى الرئيس أحمدي نجاد، ونائبه الأول إسفنديار رحيم مشائي، وهو صهر ابن أحمدي نجاد.
تمت تغطية الجريمة في صمت مريب. هل حققت مؤسسة القضاء مع المتهمين أم تغافلت عنهم كعادتها؟ كل ما حدث: تم إعدام أمير منصور آريا في 14 من مايو 2014 لتموت أسرار هذا الاختلاس الذي كان إلى يومه أكبر سرقة للمال العام في تاريخ إيران. الاتهامات الموجهة لأمير منصور ما عدا 30 بليون ريال السابق شملت 4 بليون ريال آخر، خدمات من البنك الأهلي دون أي ضمانات أو وثائق رسمية، بجانب 230 ألف متر مربع من أراضي جزيرة كيش، وآلاف من الفدانات من أراضي منطقة كاشانك في العاصمة طهران، حيث سجلت باسمه مقابل مبلغ زهيد لا يتجاوز $1. كان المتهم الثاني في نفس القضية محمود رضا خاوري، المدير العام للبنك الأهلي، قدم استقالته من البنك وانتقل إلى كندا حيث كان يحمل جنسيتها. والمتهم الثالث محمد جهرمي، وزير العمل في حكومة أحمد نجاد والمدير العام لبنك الصادرات، تم تبرئته بعد دفع غرامة قدرها 8 مليون تومان فقط. الملف القضائي رقم 4: موضوع الشكوى: الفساد المالي، الرشوة، استغلال المنصب الحكومي. المبلغ المعلن 32 بليون و500 مليار ريال عام 2012 للميلاد. تم القبض على سعيد المرتضوي، رئيس مؤسسة الضمان الاجتماعي ورئيس مؤسسة محاربة التهريب في حكومة أحمد نجاد، وقاضي العاصمة، ونائب مجلس القضاء الأعلى في إيران. اشتهر اسم مرتضوي بعد أن اتهم في قتل زهرة كاظمي، الصحفية الكندية ذات الأصول الإيرانية، تحت التعذيب في السجن، وكذلك اتهم في تعذيب المحتجين على نتائج انتخابات عام 2009، حيث تم نصب أحمد نجاد رئيسا للجمهورية الإيرانية بدعم صريح من المرشد خامنئي، وهو المتهم الأول في إغلاق الجرائد والمجلات التي لم تكن تطبل حرفيا للنظام. ما زال ملف اختلاس مرتضوي غامضا، فلم يتم الإعلان عن المبالغ التي استطاع نهبها ولا عن المسؤولين الذين شاركوه في الجريمة. في 27 من شهر نوفمبر من عام 2015 تحدث الإعلام عن خروج مرتضوي من إيران تحت ذريعة زيارة الكربلاء والنجف، في حين أن ملفاته القضائية لم تكن قد حسمت، وبالتالي لم يكن يحق له السفر إلى خارج البلد. الملف القضائي رقم 5: موضوع الشكوى: فساد كبير في سوق النفط، الغش، الرشوة. المبلغ المعلن أكثر من 180 بليون ريال عام 2013. لا يعد هذا أكبر فساد مالي في تاريخ إيران فحسب، وإنما يعد من أكبر قضايا الفساد المالي على مستوى العالم. بابك زنجاني، ملياردير إيراني يبلغ رأس ماله 13 مليار و500 مليون دولار أمريكي. ظهر اسمه للعيان في قضية تهريب النفط والأموال لصالح حكومة أحمد نجاد أيام العقوبات الدولية، وفي قضايا الفساد المالي. في يناير 2017 حكمت المحكمة بإعدامه. هناك أياد خفية تحول دون تنفيذ الحكم القضائي بحجة أن إعدام زنجاني لا يعيد الأموال المنهوبة، وينبغي البحث عن سبل أخرى
لإعادة الأموال المسروقة إلى خزينة الدولة. الملف القضائي رقم 6. موضوع الشكوى: الفساد، استغلال المناصب الإدارية في مؤسسة الشهيد. المبلغ المعلن أكثر من 80 بليون ريال. عام 2014 أقر البرلمان في الأيام الأخيرة من حكومة أحمد نجاد قانونا يقضي بمراجعة حسابات مؤسسة الشهيد. فساد مالي بلغ 1,700 مليار ريال، تقديم 80 بليون ريال بالتواطؤ دون أي ضمانات، سرقة 433 مليون درهم إماراتي من إحدى بنوك دبي. هذا بعض ما ورد في تقرير البرلمان عن هذه الجريمة التي أدارها مجموعة من 50 إلى 70 شخصا بالتواطؤ مع بعض كبار المسؤولين في مؤسسة الشهيد. مؤسسة الشهيد لها استقلال مالي وإداري تام، تعمل تحت رعاية مباشرة من المرشد الإيراني ورئيس الجمهورية، والمرشد شخصيا يختار أحد مقربيه رئيسا على هذه المؤسسة كل 4 أعوام، وهي المعنية بشؤون أسر من يقتل في الدفاع عن النظام وشؤون مصابي الحروب. ظل الحديث عن جريمة هذا الاختلاس غامضا حتى اليوم، ولم يتم الكشف عن أسماء المتورطين فيه. الملف القضائي رقم 7. موضوع الشكوى: ضياع محطة النفط في البحر. المبلغ المعلن 124 مليون دولار أمريكي عام 2016. لعل في إيران وحدها تحدث مثل هذه السرقات الغريبة، ليست أموالا ولا سفنا، وإنما محطة عملاقة بملايين الدولارات تظهر كالسراب ثم تختفي في لمحة بصر. لأول مرة في حكومة أحمد نجاد تسرب الخبر إلى البرلمان بأنه تم شراء محطة نفطية بواسطة شركة مصانع البحر الإيرانية بمبلغ 87 مليون دولار، وتم دفع المبلغ كاملا للجهة المعنية قبل استلامه البضاعة، خلافا لبنود الاتفاق التي تقضي دفع المبلغ على مراحل وبعد استلام المحطة. لكن هذه المحطة المزعومة لم تبنى في مياه إيران قط. في أثناء تحري هذه السرقة العملاقة ظهرت فضائح مالية أخرى، منها أنه كان قد تم شراء محطة نفطية أخرى بنفس الأسلوب في فترة سابقة دون أن يكون لها أي وجود على أرض الواقع. كلفت هاتان المحطتان المزعومتان وحدهما الشعب الإيراني 124 مليون دولار. الملف القضائي رقم 8. موضوع الشكوى: اختلاس في صندوق المعلمين. المبلغ المعلن 80 بليون ريال عام 2017. أثيرت هذه القضية عن طريق الإعلام البديل، ثم تبعه الإعلام الرسمي بعد أن أثاره محمود صادقي عضو البرلمان عن العاصمة طهران، وقال: معظم هذه السرقات تمت أيام حكم الرئيس أحمد نجاد، فقد سرقت مبلغ 40 مليار ريال من أموال الصندوق بين عامي 2008 و2014. والغريب في الأمر أن أحد متهمي هذه السرقة استطاع أن يهرب من البلد ومعه 500 مليار ريال.
هذه الجريمة المالية أعاد إلى أذهان الشعب هروب محمود رضا خاوري المدير العام للبنك الأهلي من البلد ومعه 30 بليون ريال. الملف القضائي رقم 9. موضوع الشكوى: الفساد المالي في بلدية طهران. المبلغ المعلن لم يقدر. عام 2018 محمد علي نجفي رئيس بلدية طهران قدم تقريرا في 500 صفحة عن نهب الثروات من البلدية خلال 12 سنة مضت. يشير التقرير بأن هذا الفساد أدى إلى أن يبلغ إجمالي ديون البلدية 521 بلياراً و100 مليون ريال. الملف القضائي رقم 10. موضوع الشكوى: التلاعب باقتصاد البلد. المبلغ المعلن طنان من الذهب. عام 2018 تم القبض على وحيد مظلومين بعدما تبين أنه قام بعمليات شراء لنحو طنين من السبائك الذهبية، وتلاعب بأسعار السوق خلال فترة انهيار الاقتصاد الإيراني نتيجة العقوبات الأمريكية على البلد. سبق أن تم القبض على وحيد مظلومين في عام 2013، لكن أفرج عنه بتدخل مباشر من محمود بهمني رئيس البنك المركزي في حكومة أحمد نجاد. في 14 من شهر نوفمبر عام 2018 تم إعدام وحيد مظلومين لتموت معه أسرار من شاركه في الجريمة من كبار المسؤولين في النظام. الملف المجهول رقم 11. موضوعه تهريب أموال الشعب الإيراني إلى الخارج. المبلغ المعلن 7 مليارات و500 مليون دولار و20 طنا من سبائك الذهب، والتي تقدر قيمتها 18 مليارا و500 مليون دولار أمريكي. عام 2008 أعلنت تركيا في نهاية يوليو 2009 الكشف عن شاحنات تحمل من العملات الأجنبية والذهب بقيمة 18 مليارا و500 مليون دولار دخلت الحدود التركية من إيران، وأنها حولت الذهب والأموال الإيرانية المذكورة إلى المصرف المركزي التركي، لأن أي جهة لم تعلن امتلاكها لهذه الأموال. رئيس الوزراء التركي رجب طيب أردوغان بعد فترة من مصادرة هذه الأموال حمد الله لحصول بلده على هذه الأموال التي لم يجدوا لها صاحبا، معتبرا أنها أتت في ظل الأزمة الاقتصادية العالمية لتسد بعضا من العجز المالي لبلاده. مما تردد على هذا الصعيد أن الأموال المذكورة خرجت من البلد بأمر مباشر من المرشد الإيراني بدون علم البنك المركزي الإيراني، الذي سبق وأن أبلغ السلطات التركية بعدم علمه بهذه الأموال. كان المرشد الإيراني ينوي كسر الحصار المفروض على إيران باستثمار مثل هذه الأموال. كما أشارت إشاعات أخرى بأن هذه المحمولة كانت لأحد أولاد المرشد تم سرقتها من أموال النفط والغاز وخزينة الدولة، وكانت في طريقها إلى أوروبا. أما المعارضة الإيرانية قالت بأن هذه الأموال تم تهريبها عبر تركيا لتصل إلى أيدي حزب الله في لبنان، وأن أطرافا من النظام كانت تنافس مع الجناح الذي يقف وراء إخراج هذه الأموال، وهي التي زودت الجانب التركي
بمعلومات عن هذه القافلة الذهبية. وما هذا التقرير إلا غيضا من فيض سرقات المعممين وأبنائهم من أموال الشعب الإيراني الشقيق المضطهد. لكن أنى لليل الظلم أن يدوم، وما أجمل ما قاله الشاعر العربي: إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. يا أيها الشعب الإيراني المناضل، سينجلي الظلام عما قريب، وستتحرر من قيود الظلم البهيم.